ما خرجناش منهم الحكاية تاع الجن تاع. Mais c'est normal. الياس، كيف تخرج منهم؟ انت عندك الشروق فيها des histoires على الجن، كانوا يجيبوا بالاحمر هذاك النهار toutes les émissions وكثروا منهم en plus، حتى من caméra cachée ولات فيها السحور والكادنا شوف un technicien. Bonsoir، voilà. حتى في ال foot خويا الياس وداروا فيه السحور. حتى في ال foot قال لك. على بالكم، bon انا ما نمنش بالحوايج هادو الياس، انا alors là. C'est-à-dire, comment voulez-vous faire une révolution avec des gens qui pensent هكذا؟ على دي ماشي révolution. حنا واش قلنا دركا؟ اسمعني مليح، قلنا un soulèvement، un soulèvement non organisé بصح généralisé. علاش هذه الانتفاضة الغير منظمة بصح عامة وشامله؟ Même نتوما البقوق والداند اللي تهضروا في يوتيوب وعندكم ناس يسمعوكم، اديو الفكرة ووزعوها لكان تحبوا الجزائريين. Donc انتفاضة فوضوية عامة وشامله دون قياده، دون مطالب معينه. على بالك واش دير الياس هذه؟ Oui. C'est un soulèvement anarchique non organisé sans revendication. يهضر غير على القفه. Il va obliger le colon اللي حاكم الجزائر انه يحسن من الظروف المعيشية au minimum ويعود يخاف من الشعب، من النوضات هادو اللي ما عندهاش معنى، parce que تعطل له مصالحه. هذه ماشي خلطها تصفى، ياك كان خلطها تصفى، parce que علاه هما مناه يخافوا؟ يخافوا من ثورة منظمه، والباقي كل ما يخافوش منه. بصح l'anarchie تخوف كي تعود عامه. C'est ce qui s'est passé en 88 et c'est ce qui s'est passé lors des événements de la Kabylie en 2001، بعد ولات الامازيغية اللغة. ما يحبس، تبعني الياس، تبعني مليح واش قاعد نهضر. شوف، ça s'est passé en 86 à Constantine، 88 principalement l'Algérois et quelques wilayas. En 2000 je crois la Kabylie. 2001. 2001 la Kabylie، قبل ثاني 81 la Kabylie. Mais هادو بكل، انا واش قلت لك؟ Un soulèvement anarchique généralisé. هادو بكل كانوا localisés. Et tout ce qui est local, tu peux le réprimer. حاجات تقدر تغلقها. هما علاش غلقوا غير الجزائر العاصمه؟ Parce que هي la capitale، donc هي مركز القوه، كما نقولوا حنايا مركز القوه. هذا كي تلحق ليه انت وتغلقوا، الاخرين يفشلوا. بصح كما كنا نقول لكم حنايا، كل ولاية اعتبروها الجزائر العاصمه. Finalement النظام تبعتوا الخطة نتاعو. النظام او يقدر يلعب معكم يا جماعة direct، ويلعب معاكم على الحواشي indirect. النظام كيما équipe تاع football، بصح l'arbitre معاه وهذوك اللي في الفار معاه وحتى تاع la FIFA معاه. Donc même الحكم، même الناس والمتفرجين معاه. Donc il faut faire très attention، c'est le colon. اجماعه رانا تحت الاستعمار، رانا رايحين نحاربوا الاستعمار. Oui دنيا، c'est localisé aussi. شوفوا، ما كانش une seule révolte صرات في الجزائر à part تاع 54، و 54 dépassاتها. معناه ils s'attendaient pas à une révolution armée، parce que même les renseignements avec le SDES à l'époque تاع فرنسا، pour lui il y avait pas le risque d'un soulèvement armé. ما يكونش. Mais justement انا كي نهضر نحب الناس تسمعني على الكلمات اللي نقول، ماشي كي نعود نسب والله، non، كي نهضر sérieux على الكلمات اللي نقول. Un soulèvement anarchique généralisé برك et qui se défend bien sûr، c'est-à-dire ما يقبلش القريطه تاع البوليسيه، n'accepte pas le bâton de la police. Donc anarchique généralisée tout simplement. Donc بالعربية انتفاضة شعبية ضوضائيه غير ممنهجه لكن عامة وشامله، ولا تقبل الضرب والتدخل من طرف قوات حفظ الامن، يعني الدفاع حق عن النفس وترد بالمثل. ما زلت نعاود هالكلمة تاعي، لما تنتفضوا البوليسي الخطرة هذه اللي قرب لكم بومبا تاع lacrymogène دكوها له في فمو، pour ne pas dire autre chose. Voilà باش هكذا يولي الكلب كلب والطاروس طاروس وكل واحد يعرف قدره. ولا تبعتوا هاجره وحليمه ولا لا خيره والسلميه، ما ديروها الخطرة هذه انتفاضة البهلوان ولا البستان ولا الابتسامة ولا الغمزه ولا البنفسج ولا السوسان، ديروها دوره الفحلات والشجعان. Voilà قال y en a marre حتى من الطبيب اللي تفورما بدراهم، دراهم l'impôt، دراهم الشهداء، هربتوا ربو من البلاد. انا دوك المرض ما كانش اللي يداويني. C'est un crime contre la nation. ها La vérité الياس. احمد حنا on est des militants نقولوا راينا. Bon, la parole est à monsieur مالك. الياس tu as terminé خو. Bon, merci beaucoup. ربي يعيشك الياس. مالك à toi la parole. ميرسي خويا الياس، السلام عليكم، عزوز في الاول والجميع. انا واش حبيت نقول خويا الياس، هاد les médecins، ماشي غير les médecins اللي راحوا للجزائر، des ingénieurs، des cracks qui sont partis de l'Algérie، mais هاد الطائفة تاع les médecins، moi je pense que c'est voulu خويا الياس. Le colonial, c'est lui qui a fait tout. جاي يدي من الفيرما، جاي يدي من الفيرما. كيما هادوك لما يجيو يديو الشاك. شوف مالك، اسمعني مليح، نعاودها لكم، نعاودها لكم للشعب الجزائري. افريقيا الشمالية من ناحية الجيوسياسه، من ناحية الموارد البشرية، من ناحية الموارد الطبيعية، فانها اوروبا الجنوبية. انتجريوها في راسانكم. برافو خير. المروك، الجزائر، تونس، ليبيا، مصر. مصر عندها une petite particularité نقدروا نحكيو عليها، c'est la zone moyen-orientale، donc اسرائيل et compagnie. Mais هاد الربعه هادو شمال افريقيا راهم يعتبروا جنوب اوروبا، جنوب اوروبا. حنا اوروبا الجنوبية، on est en Europe.